أهلا بيكم. النهاردة معانا كده شوية نصايح مهمة قوي بصراحة، جايبينها من دليل اسمه 101 حاجة تعملها وحاجة ما تعملهاش في تصميم واجهة المستخدم. بتاع بيكسل أكاديمي. ده دليل فعلا مركز ومفيد. بالظبط. هو معمول عشان يساعد أي حد بيشتغل في تصميم الواجهات، يعني وخصوصا الناس اللي لسه بتبدأ في المجال ده. تمام. فاحنا مهمتنا يعني في الدقايق الجاية دي إننا نحاول نطلع بأهم الأفكار العملية اللي فيه. نركز على إزاي تفاصيل ممكن تبان بسيطة قوي. صح، حاجات صغيرة كده. لكنها بتفرق جامد في الآخر في تجربة المستخدم يعني. خلينا كده نشوف أهم النقط دي وإزاي ممكن نستفيد منها فعلا في شغلنا. تمام قوي. هو اللي بيميز الدليل ده يعني إنه بيقدم أساسيات ممكن حاجات تبان بديهية لبعض الناس اللي شغالة بقالها فترة، ممكن. لكن بصراحة تطبيقها الصح هو اللي بيعمل الفرق كله بين تصميم يعني يلخبط المستخدم وتصميم تاني يكون فعال ومريح وسهل. وهنشوف إن كل نصيحة وراها سبب تأثيره أعمق من مجرد الشكل الحلو. حلو قوي الكلام ده. طيب خلينا نبدأ بأول نقطة، ودي بصراحة لفتت نظري جدا. استخدام لغة قريبة من لغة البشر. يعني الدليل بيقول بلاش الكلام الناشف المعقد ده، الكلام اللي شبه كلام الروبوتات ده. بالظبط. الأفضل نستعمل كلام طبيعي ودود. بس ليه الموضوع ده مهم قوي كده، يعني أكتر من مجرد إن الكلام يبقى شكله لطيف؟ بصي، هو مهم لسبب جوهري. اللغة دي هي يعني أول حاجة بتقابل المستخدم، الواجهة الأولى بينه وبين النظام أو التطبيق. تمام. فلما اللغة دي تكون صعبة أو تحسيها آلية قوي، ده بيعمل حاجز، بيزود المجهود الذهني اللي المستخدم محتاج يعمله عشان بس يفهم إيه المطلوب منه. يعني بيخليه يتعب وهو بيستخدم الحاجة. بالظبط كده. لكن اللغة الطبيعية السهلة دي بتقلل الاحتكاك ده خالص، بتخلي المستخدم يحس إنه مرتاح، عنده ثقة، كأن التطبيق ده بني آدم بيكلمه، فهمه وبيساعده بجد، مش مجرد آلة بتدي أوامر وخلاص. فهمت. بينه وبين المنتج. طيب بما إننا بنتكلم عن الوضوح وتقليل المجهود، نيجي لنقطة تانية برضه في نفس السياق: الثبات في شكل الأيقونات. نقطة مهمة جدا دي. الدليل بيأكد إن استخدام أيقونات شكلها مش ماشي مع بعض أو ستايلاتها مختلفة، ده بيلخبط المستخدم جدا. وممكن يضر شكل البراند نفسه. هل الموضوع ده برضو مجرد شكل وجماليات؟ لا طبعا. أصل الثبات البصري ده مش بس في الأيقونات، في كل عناصر التصميم تقريبا. ده أساس قابلية الاستخدام، اليوزابيليتي يعني. إزاي؟ لما الأيقونات تكون كلها ليها نفس الستايل، نفس الحجم تقريبا، نفس الوزن البصري، المستخدم بيتعلم أماكنها ووظائفها أسرع بكتير، بيتعود عليها. بيحفظ شكلها ومكانه. بالظبط. فده بيقلل وقت التفكير والبحث عن الحاجة اللي هو عايزها، بيخلي التجربة كلها أسهل وأسلس. ده غير طبعا إن الثبات ده فعلا بيعكس احترافية ومصداقية للبراند. يعني لما تلاقي كل حاجة متناسقة، بتحس إن الشغل ده معمول صح. تمام. طبعا ممكن المصمم المحترف قوي يعني يكسر القاعدة دي ساعات، بس بيبقى بشكل مقصود ومدروس لهدف فني معين. لكن كقاعدة عامة وخصوصا للمبتدئين، الثبات هو مفتاح الوضوح وسهولة الاستخدام. تمام قوي. يعني الموضوع ليه علاقة مباشرة بسرعة التعلم وسهولة الاستخدام، مش بس شكل حلو. طيب، من الاتساق البصري ده نروح لنقطة تانية ليها علاقة براحة العين مباشرة: الألوان. الألوان دي حتة مهمة. الدليل بينصح بتجنب استخدام اللون الأسود الصريح اللي هو الأسود الفاحم ده، وبيقول إن درجات الرمادي الغامق بتكون مريحة أكتر للعين. أنا كنت فاكرة إن الأسود على أبيض ده أوضح حاجة عشان التباين عالي. هي دي نقطة شائعة فعلا ومحتاجة توضيح. هو الأسود الصريح اللي هو الهاش 0000 ده على خلفية بيضاء فعلا بيدي أعلى تباين ممكن نظريا. أيوة. لكن المشكلة إن التباين العالي قوي ده ممكن يسبب إجهاد للعين، خصوصا مع القراءة لفترات طويلة على الشاشات، خاصة الشاشات اللي إضاءتها عالية. العين بتتعب منه. بالظبط. استخدام درجة رمادي غامق جدا، يعني مش أسود صريح، بيقلل حدة التباين دي شوية، فبيكون مريح أكثر للعين لو بتقرأ كتير أو بتقعد وقت طويل. والأهم كمان من ده، إن أحيانا التباين المبالغ في ده ممكن ما يكونش متوافق مع بعض إرشادات الوصولية، ال Accessibility Guidelines. زي ال WCAG؟ تمام، زي ال WCAG. الإرشادات دي بتحدد نسب تباين مناسبة عشان الناس اللي عندها مشاكل في الإبصار تقدر تقرأ بسهولة، والمناسبة دي مش بالضرورة معناها أقصى تباين ممكن. فهمت. فالرمادي الغامق غالباً بيحقق التوازن المطلوب ده، بيبقى واضح كفاية للقراءة ومريح للعين ومتوافق مع المعايير دي كمان، وشكله أرقى شوية بصراحة في التصميم. دي نقطة مهمة جداً فعلاً، موضوع إجهاد العين ده والتوافق مع معايير الوصولية.
طيب نخش على مبدأ تاني بيربط بقى بين سلوك المستخدم نفسه وبين التصميم، مبدأ جوتنبرج. الجوتنبرج برينسيبل. بيقول إن عين المستخدم في الثقافات اللي بتقرأ من الشمال لليمين زي عندنا كده بتمشي في مسار شبه حرف زد، يعني من فوق شمال تتحرك يمين، تنزل شمال، وبعدين تروح لآخر نقطة تحت يمين. تمام، ده المسار الطبيعي للمسح البصري للصفحة. عشان كده بينصحوا إن أهم عنصر في الصفحة زي زرار مهم مثلا زرار الشراء أو التسجيل يتحط في آخر المسار ده تحت على اليمين. هل ده منطقي وعملي في كل الحالات؟ هو مبدأ توجيهي قوي جدا بصراحة، لأنه مبني على دراسات لحركة العين الطبيعية اللي بيسموها أحيانا الريدنج جرافيتي أو ثقل القراءة. ففهم المسار ده بيساعد المصمم إنه يرتب العناصر المهمة بحيث إنها تقع في مجال رؤية المستخدم وهو بيعمل المسح الطبيعي ده للصفحة من غير مجهود إضافي منه. تمام. فلما تحط عنصر الدعوة لاتخاذ إجراء الرئيسي CTA في نهاية المسار ده بيزود احتمالية إن المستخدم يشوفه ويتفاعل معاه، خصوصاً بعد ما يكون أخذ فكرة عامة عن محتوى الصفحة. يعني بيكون وصل لآخر حاجة شافها. بالظبط. طبعاً زي ما بنقول دايماً هي مش قاعدة حديدية لازم تتطبق بشكل أعمى في كل تصميم. التصميم النهائي بيعتمد على عوامل كتير، نوع المحتوى، الهدف من الصفحة، لكن فهم المبدأ ده بيخلي قرارات التخطيط وتوزيع العناصر مدروسة أكتر وبتخدم الهدف النهائي بشكل أفضل. جميل، يعني الفكرة إننا نصمم مع الطبيعة البشرية للمستخدم مش ضدها. وده ياخدنا لنقطة تانية ما ينفعش الاستغنى عنها في عصرنا ده خالص، التصميم المتجاوب أو الريسبونسيف ديزاين. دي ما بقتش اختيار أصلاً. خالص، لازم التصميم يشتغل ويتشاف كويس على أي حجم شاشة، موبايل، تابلت، لابتوب، كله. إيه الخسارة الحقيقية لو حد صمم موقع أو تطبيق وطنش النقطة دي؟ بصي، الخسارة ضخمة ومباشرة جداً. زي ما قلتي دي ما بقتش رفاهية خالص، دي ضرورة قصوى. ليه؟ لأن لو التصميم مش متجاوب، المستخدم اللي داخل من موبايله، ودول الأغلبية الساحقة دلوقتي، أو من تابلت، هيلاقي تجربة استخدام سيئة لأبعد الحدود. هيلاقي الكلام صغير قوي أو كبير قوي خارج الشاشة. والأزرار صعب تدوس عليها. بالظبط، هيضطر يعمل زوم بإيده طول الوقت ويحرك الشاشة يمين وشمال عشان يشوف المحتوى كله. تجربة محبطة جدا. النتيجة الطبيعية إيه؟ هيسيب الموقع ويمشي فوراً. أغلب الناس هتقفل الموقع أو التطبيق ومش هترجع له تاني. ده معناه إنك خسرت مستخدمين كانوا ممكن يبقوا عملاء، وخسرت سمعة كمان، لأن الناس بتحكي لبعض عن التجارب السيئة. صح. فالتصميم المتجاوب بيضمن إن المعلومة أو الخدمة اللي بتقدمها توصل لكل الناس بسهولة ويسر، بغض النظر عن الجهاز اللي بيستخدموه. ده يعني أساس أي تواجد رقمي ناجح دلوقتي، ما ينفعش نتنازل عنه. فعلا مفيش كلام، خسارة المستخدمين دي أكبر خسارة ممكنة. طيب نيجي لآخر نصيحة معانا النهاردة، ودي تعتبر زي خلاصة مهمة جدا من الدليل ده: اصنع أكتر ما بتستهلك. دي نصيحة ذهب. بيقولوا إن القراية ومتابعة تصميمات تانية وحضور ورش عمل كل ده مهم، بس الأهم منه هو إنك تطبق بنفسك وتصمم فعلا. هل ده معناه إن الواحد يبطل يقرأ أو يتابع جديد؟ لا طبعا مش ده المقصود. المتابعة والقراية والاطلاع على شغل الناس التانية مهم جدا للإلهام، عشان تعرف الجديد في السوق عشان توسع مداركك. تمام، لكن النصيحة دي بتركز على إن المعرفة الحقيقية والمهارة الفعلية مش بتتكون غير بالممارسة والتجربة العملية. يعني مثال بسيط، ممكن تقري 1000 مقالة عن السباحة وتشوفي فيديوهات كتير، بس مش هعرف أعوم غير لما أنزل المية. بالظبط كده. نفس الشيء في التصميم، لازم تطبقي اللي بتقريه وتتعلميه، تجربي أدوات جديدة، تقنيات مختلفة، وتغلطي عادي جدا. أهم حاجة تتعلمي من الغلط ده. فالاستهلاك المعرفي، إنك تاخدي معلومات، ده خطوة أولى ومهمة، لكن الإنتاج والتطبيق العملي هو اللي بيحول المعرفة دي لمهارة حقيقية في إيدك، هو اللي بيخليكي تقدري تبتكري حلول تصميمية جديدة وفعالة بنفسك. جميل جدا. يعني لو حبينا نلخص رحلتنا السريعة دي في الدليل، ممكن نقول إن عالم تصميم الواجهات ده مليان تفاصيل صغيرة ضيقة قوي، جدا. من أول اختيار الكلمة الصح اللي هتتكتب لغاية لون الزرار ده هيبقى إيه ومكانه فين بالظبط. وكل تفصيلة من دول مهما كانت صغيرة ليها تأثير كبير على سهولة استخدام المنتج في الآخر وعلى رضا المستخدم عنه. يعني فعلا الشيطان يكمن في التفاصيل، أو يمكن هنا نقول الجمال والسهولة تكمن في التفاصيل. بالظبط كده، تعبير دقيق جدا. والنقطة اللي ممكن نسيبها للمستمعين يفكروا فيها بعد ما استعرضنا أهمية القواعد والنصايح دي كلها: هل الالتزام بكم كبير من الإرشادات زي ال101 نقطة اللي اتكلمنا عن جزء منها
هل ده ممكن يعني يخنق الإبداع عند المصمم؟ يخليه مجرد واحد بيرص قواعد وخلاص؟ سؤال مهم. ولا هي بالعكس بتمثل الأساس المتين والضروري اللي لازم يبني عليه عشان يقدر بعد كده ينطلق ويبتكر تصميمات فعلا ناجحة ومختلفة؟ أعتقد التحدي الحقيقي دايما بيكون في إيجاد التوازن ده، إزاي تلتزم بالأصول وتفهمها كويس وفي نفس الوقت تعرف إمتى وإزاي تكسر القواعد دي بس بشكل واعي ومدروس لهدف معين. توازن صعب بس ضروري فعلا للإبداع الحقيقي.